عرفتي الوالد، اليوم تعلمت واحد الحاجة. تعلمت انك الا درتي شي حاجة وما صدقاتش لك وطلعت فاشلة، خليها ودير شي حاجه واحدة اخرى جديدة اللي غتنجح لك وغتكون احسن من الاولى. ايوا راه داكشي علاش عندك اختك صغيره. كيفاش؟ كيفاش انت؟ وقول اش باغي تقول. الوالد، انا راه خرجت من الخدمه. وانت فين عمرك خدمتي؟ دابا ديك الغبرة اللي كتغبر من 8 الصباح حتى 3 العشية كتسميها خدمه، وانت الخلصة ديالك ما قداك حتى في ال transport والماكله. وراه داكشي علاش خرجت منها الوالد. هي لقيتي ما احسن؟ او في الصراحة ولكن ضروري خاصك توقف معايا. لا وليدي، حتى لو كيف لا، انت عارفني فيا الروماتيزم وركابيه كيوجعوني، ما نقدرش نوقف. الوالد، راه ماشي قصد توقف زعما توقف، لا، انا قصد زعما توقف معايا ماديا. ومنين وليدي؟ بالعمى بالعمى الا خزنت عليك شي حاجه، راك شتي كلشي بعينيك. ديك البركة اللي كنشد ديال التقاعد راه هي اللي كنصرفو منها، ولا شي شهر كنخلصو بها ديك الوريقه ديال الضو ديال الماء. الوالد، انا ما بغيتش فلوسك انت، انا بغيت حق الوالدة من الارض، بغيت نبيعو ونمشي ندبر في شي contrat لخويا هاد البلاد. هكداك. شكون هذا عاوتاني اللي وسوس لك في داك الراس وعمرو لك بالتخربيق تبيع بلادك باش تمشي تكرفس بلادات الناس؟ واخا، وفين باغي تمشي بالسلامه؟ كاينه contrat للطاليان ب7 المليون. عرفتي الوالد، الا صدقات ليا والله حتى نبرعكم. راه في الطاليان راه تخدمها 5 شهور تشري اودي، وحتى في المغرب تخدم 5 شهور تشري بودي. وشنو دابا الوالد، غتعطيني حقي من الارض ديال الوالدة نبيعو ياك؟ اسمع ما يجيك مليح وليدي، ماشي كاع اللي هاجر عايش هاني، وماشي كاع اللي هاجر صبح غاني. اللي بغى الهنا يعيش وسط حبابو وناسو وما يبعدش على الوالدين، واللي بغى الغنى يصبر ويخدم بالمعقول ويبعد من حرف الشين. كيفاش يبعد من حرف الشين الوالد؟ الشرك، الشيطان، الشيخات، الشراب، الشيشه، الشفاره، الشعواده، الشميت، الشماكريه، الشلاهبيه، الشناقه، الشوهه، شوف تيفي. بعد من هادو دير لاباس. هي دابا الوالد، non mi darai il diritto di emigrare in Italia؟ No figliolo, resta qui e trova un lavoro è meglio per te. واخا الوالد. الوالد، كتعرف تحسب؟ ايه. حسبني لقيت خدمة واحدة اخرى وسلفني واحد 100 درهم، نتخلص نعطيها لك.